السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد حول تصحيح امتحان الجبر لينيير ديال فاس جامعة محمد بن عبد الله الناس ديال ليكونومي. دونك هاد ليكزام فيه تقريبا واحد 4 اكزرسيس، فيه واحد 2 اكزرسيس، في دي كيسيون تري فاسيل وفايت طرقنا اليوم في ليزيكزام السابقة، و كاين واحد 2 اكزرسيس اخرين فيه دي كيسيون جداد. دونك غنحاول ان شاء الله نقسم هاد الامتحان على شكل 2 ديال لي فيديو. دونك غناخد اكزرسيس 1 مع اكزرسيس 3 وغادي نديرو التصحيح ديالهم في هذا الفيديو، وفيديو اخر ان شاء الله غنحاولوا نطرقوا ليكزرسيس 2 و ليكزرسيس 4. دونك بحكم اكزرسيس 2 هي ليكزرسيس 4 فيه دي كيسيون جداد، غادي نطرقوا لهم فيديو ديالهم وحدهم وغادي نشرحوا هذاك الشيء مزيان ان شاء الله، ونبداو ليكزرسيس 1. دونك ليكزرسيس 1 عطانا واحد لا ماتريس ا ياك، ولا كيسيون الاول قال لك calculer a au carré la matrice E carré et trouver le réel non nul alpha tel que ان a au carré moins 4a égale à alpha fois i. Dessiner la matrice unitaire d'ordre 3. دونك هذا هو لا كيسيون الاول. لا كيسيون الاول تري سامبل، فيه غير الحساب اللي فيه لي كالكول، غترد البال في الحساب وغادي تحل لا كيسيون ديالك تري سامبل. دونك غادي نحسبو ا او كاري ياك، اي تروفي الفا تيل كو ان ا او كاري موان 4 ا ايكالا الفا فوا اي. صافي. دونك غادي نحسبو البارتي الاولى ديال لا كيسيون ومن بعد نمشيو للبارتي الثانيه ديال لا كيسيون الاول. دونك كنحسبو ا او كاري، ا او كاري حسب عادي، ا او كاري كتساوي ا ضارب ا، غادي نعوضو. صافي تري سامبل، 1 2 1 2 1 ناقص 1 ناقص 4 4 5 فوا 1 2 1 2 1 ناقص 1 ناقص 4 4 5. سي تري سامبل. دونك غادي نحسبو هاد البرودوي توجور كنديرو اللين الاولى ونفرقو على لي كولون بثلاثة. يعني غنهز هاد اللين الاول غادي نضربو في لا كولون الاول ونهزو نضربو عاوتاني في لا كولون الثاني ونهزو نضربو في لا كولون الثالث ياك. الا ضربتو في لا كولون الاول غادي نحطو هنا، ضربتو في لا كولون الثاني غادي نحطو هنا، ضربتو في لا كولون الثالث غادي نحطو هنا. دونك تري سامبل. دونك غادي نضرب 1 في 1 زائد 2 2 زائد 1 فوا ناقص 4 ياك، وغادي يعطينا 1. تري سامبل. غادي نضرب هاد لا لين الاولى في لا كولون الثانيه، 1 ضارب 2 زائد 2 ضارب 1 زائد 1 ضارب 4 غادي يعطينا 8. تري سامبل ياك. وغادي نهزو هاد لا لين الاولى نضربوها في لا كولون الثالثه، مازال ما كملناش. 1 في 1 زائد 2 ضارب ناقص 1 زائد 1 ضارب 5 وغادي يعطينا هادشي بعد الحساب غادي يعطينا 4. تري سامبل ياك. وغادي نهزو عاوتاني لا لين الثانيه وغنضربوهم في لي كولون بثلاثه. صافي 2 ضارب 1 زائد 1 ضارب 2 زائد ناقص 1 ضارب ناقص 4 ياك، وبعد الحساب غادي يعطينا 8 هنا ياك. وغنضربو لا لين الثانيه في لا كولون الثانيه ياك، 2 ضارب 2 زائد 1 ضارب 1 زائد ناقص 1 ضارب 4 وهذا الشيء غادي يعطينا 1 ياك. مع هذا الحساب 2 ضارب 1 زائد 1 ضارب ناقص 1 زائد ناقص 1 ضارب 5 وغادي يعطينا
ناقص 4. دونك من بعد الحساب كامل غادي يعطينا ناقص 16 هنا، 16 17. تري سامبل. هي الطريقة، حاول تفكر في هكا. دونك هكا غضرب الأول في لاكولون الأول، من بعد لاكولون الثاني، من بعد لاكولون الثالث، صافي كتكمل الحساب ديالك. لابارتي الثانية ديال لا كيسيون، ياك البارتي الثانية ديال لا كيسيون قالك تروفي الفا تيل ان ا او كاري موان 4 ا كتساوي الفا فوا اي هي ليدونتيتي دوردر 3. ياك اشنو هي ليدونتيتي دوردر 3؟ دونك غادي نحددو بعدا او كاري ناقص 4 ا كتساوي الفا فوا اي ديسيني لا ماتريس اونيتير دوردر 3. كيفاش زعما؟ توجور ان اي هي واحد لا ماتريس اللي فيها واحد في الدياغونال وزيرو في سوبيريور وزيرو في انفيريور، يعني فوق الدياغونال تحت الدياغونال. هو شنو هو الدياغونال؟ الدياغونال هو هذا اللي كيقسم الماتريس على جوج. صافي هنا غادي يكون 0 0 0 وهنا 0 0 0. تري سامبل. دونك غادي نحاولو نحسبو الفا شحال كتساوي. دونك غنحسبو نبسطو بعد هاد الماتريس هادي ا او كاري هي هادي، ياك هي واحد 8 4 8 1 ناقص 4. صافي ناقص 16 17 ناقص 4 فوا ا هي واحد جوج واحد ناقص 1 ناقص 4 5. صافي كتساوي الفا فوا اي هي 1 0 0 0 1 0 0 0 1. تري سامبل، ياك. وغادي نحسب هادي، غنضرب في 4 هي الاولى ومن بعد نديرهم الفرق. 1 8 4 8 1 ناقص 4 ناقص 16 17. صافي ناقص 4 في هادي، يعني غنضرب 4 في كل كومبوزون. 4 في 1 تعطينا 4 4 في 2 هي 8 4 في 1 هي 4 4 في 2 هي 8 4 في 1 هي 4 4 ناقص 1 هي ناقص 4 ناقص 16 20. صافي وكتساوي الفا 1 0 0 0 1 0 0 0 1. تري سامبل. دونك غادي نحسب لا ماتريس ناقص لا ماتريس. 1 ناقص 4 هي ناقص 3. صافي كومبوزون ناقص كومبوزون. 8 ناقص 8 هي 0 4 ناقص 4 هي 0 8 ناقص 8 هي 0 1 ناقص 4 هي ناقص 3 ناقص 4 ناقص 4 هي 0. صافي ناقص 16 ناقص 16 هي 0 16 ناقص 16 هي 0 17 ناقص 20 هي ناقص 3. صافي واش كتساوي هادي؟ نحاول نعمل بناقص 3. ناقص 3 كتعطينا 1 0 0 0 1 0 0 0 1. وهادي اش كتساوي؟ كتساوي الفا فوا هاد لا ماتريس 1 0 0 0 1 0 0 0 1. صافي الا شفت معايا هاد الماتريس هي هادي، فاش نضربها في الفا هنا وهنا نضربوها في ناقص 3. دونك ان هاد ناقص 3 هي الفا ديريكتومون ان الفا ايكالا ناقص 3. تري سامبل. هاد لا كيسيون الاول راه فابور. دونك غندوزو لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 كالكولي لا ماتريس انفيرس، يعني نحسبو ا موان ز. دونك لا كيسيون 2 هو نحسبو ا موان ز. توجور قلت لكم باش نحسبو ا موان ز عندنا تقريبا واحد دو ميثود، ياك. اما ميثود ديال ديتيرمينون تري سامبل، يعني ا موان ز كتساوي، يعني لا ميثود الاولى اما غنحاولو نكتبو ا، ياك، هاد الماتريس ا ضارب واحد الماتريس بي كتساوي لا ماتريس بي ضارب ا كتساوي ليدونتيتي. الا كتبنا كوم هاد العلاقه
ديريكتومون غادي نقولو أن بي لانفيرس دو أ، يعني هذا هو لانفيرس ديال أ، بحكم أن في لا كيسيون 1 حسبنا أ أو كاري ناقص 4 أ كتساوي موان 3 إي، بمعنى غادي نحتاجوها في هاد لا كيسيون باش نحاولو نكتبوها على شكل هادي. صافي، دونك أ أو كاري ناقص 4 أ كتساوي موان 3 إي. صافي، امبليك غادي نحاول نعمل بلا ماتريس أ، ياك إلا عملت بها هنا غتبقى ليا أ ناقص 4 إيدونتيتي 3، صافي، وكتساوي موان 3 إي 3. صافي، هنا امبليك كوا، يعني هاد خاصني أنا نلقى هنا غير إيدونتيتي بوحدها، دونك خاصني نقسم على 1 سور موان 3. غادي نقسر 1 سور موان 3، هاد تجي وهاد جهة أخرى، هاد الجهة غتمشي غتبقى إيدونتيتي 3. صافي، وإلا مشات إيدونتيتي 3 غتعطينا واحد لا ماتريس أ، ياك، ماتريس أ ضارب واحد لا ماتريس أخرى كتساوي ليدونتيتي، بحال إلا كتبناها أ فوا بي كتساوي إيدونتيتي. صافي، نتا كتبتيها أ فوا بي كتساوي إيدونتيتي، ديريكتومون غادي نقولو أن لانفيرس ديال أ هي هاد لا ماتريس هادي، يعني غتحسب هاد لا ماتريس، ياك، صافي، هي لانفيرس ديال أ. تري سامبل تحسب هاد لا ماتريس، غتحسب الماتريس أ ناقص 4 فوا إيدونتيتي، غضرب في 4 فوا إيدونتيتي. لا ماتريس إيدونتيتي هي واحد لا ماتريس اللي فيها واحد في الدياغونال وزيرو فوق الدياغونال وزيرو تحت الدياغونال، عادي ودير لا سوستريكسيون دو ماتريس، يعني ماتريس ناقص ماتريس كومبوزون ناقص كومبوزون، ومن بعد تضربها في ناقص 3 ناقص 1 سور 3 ويعطيك لا ماتريس انفيرس ديالك. دونك لا كيسيون تري سامبل. صافي، وغندوزو لا كيسيون 3. La question 3 قال لك on utilise l'inverse d'une matrice résoudre le système linéaire suivante، يعني عطانا واحد السيستيم تما وغادي نحلو هداك السيستيم. صافي، دونك غادي نستعملو لا ميثود ديال لانفيرس ديال ا، يعني بحكم حسبنا لانفيرس دو ا دونك خصنا نستعملوه باش نحلو هداك السيستيم. دونك هذا هو السيستيم ديالنا، قال لك نحلو هاد السيستيم باستعمال لانفيرس ديال ا. كيفاش لانفيرس ديال ا؟ دونك الا مشيتو معايا هنا عطانا هاد السيستيم، اول حاجه خص نكتب هاد السيستيم على شكل فورم ماتريسيال، يعني ليكريتور ديالو سو فورم ماتريسيال. دونك غادي نكتب هاد السيستيم سو فورم ماتريسيال. هنا توجور لا ماتريس ديالنا كتكون هكا، فيها تروات لي لين تروات لي كولون، حنا تروات لي زيكواسيون يعني تروات لي ليني وتروات لي فاريابل اكس يكريك زيد، يعني غادي يكون عندنا تروا لي كولون. الماتريس ضرب الفاريابل اكس يكريك زيد كتساوي دوزيام ممبر ديال السيستيم. دونك كيفاش كنجبدو هاد لا ماتريس من السيستيم؟ كنمشي لا لين الاولى، ياك، كنشوفو فاش مضروبه اكس مضروبه في واحد، فاش مضروبه اكريك جوج، فاش مضروبه زد واحد. غندوزو لا دوزيام ليني، فاش مضروبه اكس جوج، فاش مضروبه اكريك واحد، فاش مضروب زد ناقص واحد، فاش مضروب اكس ناقص 4 5. الدوزيام ممبر هو هذا، حطو كما هو، حطو بالترتيب ناقص 1 0 3، ميمكنش تقلب ليهم الترتيب، الا قلبتيهم الترتيب غتقلب لا ماتريس ديالك. دونك الا شفتي معايا ان هاد لا ماتريس راه هي لا ماتريس ا اللي عطانا في الاول ديال ليكزيرسيس، لا ماتريس ا فوا اكس يكريك زد كتساوي دوزيام ممبر 1 ناقص 1 0 3.
بحكم حسبنا لانفيرس دو ا فوا ا راه كتساوي ليدونتيتي ديريكتومون ان غنضرب في ا موان زا هنا ونضرب في ا موان زا هنا. ا موان زا ضارب ا ضارب اكس ايكغيك زد كتساوي ا موان زا ياك ناقص واحد زيرو تروا. صافي ا موان زان ضارب ا كتساوي ليدونتيتي. هنا ليدونتيتي ضارب واحد فيكتور دونك كتعطينا فيكتور بحال ضربتي واحد ضارب جوج يعني كتساوي جوج. يعني بحال واحد ضربتي واحد العدد في واحد ايدونتيتي ضارب واحد الماتريس كتساوي هذيك لا ماتريس لو ميم. صافي كتساوي اكس في ايكغيك زد ا موان زان بحكم حسبنا ا موان زان ضارب ناقص واحد زيرو تروا. دونك غادي تهز ا موان زان اللي حسبنا في لا كيسيون دو غادير ليهم البرودوي مع هاد الفيكتور كولون غادي يعطيك واحد الفيكتور كولون فيها تروا لي ليني. دونك غادي تحسب هادي تري سامبل تحسب حساب عادي حسب برودوي دو ماتريس تري سامبل. دونك وغادي ندوزو لا كيسيون 4 ياك. لا كيسيون 4 اش كيقول retrouver le résultat précédent par la méthode de déterminant. دونك هاد الحل اللي لقينا في الاخر هنا اكس يكريك زد كتساوي واحد حل غادي نعاود نلقاوه بواحد لا ميثود اخرى لا ميثود ديال ديتيرمينون. صافي دونك خصنا نحسبو ديتيرمينون دو ا ونحسبو ديتيرمينون ديال دلتا اكس ديتيرمينون ديال دلتا ايكغيك دلتا زد. دونك غادي نحسبو هادوك لي ديتيرمينون كلشي. دونك الا مشيتو معايا هنا نحسبو اول حاجه خصنا نحسبو دلتا. اشنو هو الدلتا بعدا؟ الدلتا هي ديتيرمينون ديال لا ماتريس ا. ديتيرمينون ديال لا ماتريس ا لا ماتريس ا هي هادي واحد جوج واحد جوج واحد ناقص واحد ناقص ربعة خمسة. ونحسبو ديتيرمينون. ديتيرمينون توجور كنشوفو واحد لا كولو ولا واحد لا ليني اللي فيه بزاف ديال لي زيرو. الا شتي معايا لا ماتريس هنا ما فيه حتى زيرو دونك غادي ندير بارابور واحد ليني ولا بارابور كولون. توجور انا كنهز هاد لا كولون الاول باش ما نترون. دونك كنهز هاد لا برومي كولون وكندير عليه الحساب ديالي وكندير بلوس موان بلوس. صافي كيفاش زعما غنهز واحد الاشاره ديالو هي بلوس غادي نحيد البروميي ليني مع بروميي كولون غتبقى لنا واحد سوماتريس واحد ناقص واحد ربعة خمسة سي كلير. وغندير ناقص زائد ناقص ديال جوج غنحيد بروميي كولون مع الدوزيام ليني غتبقى لنا واحد سوماتريس فيها جوج واحد ربعة خمسة سي كلير زائد ياك زائد ناقص ربعة غتبقى لنا واحد سوماتريس غادي نحيدو البروميي كولون مع التروازيام ليني وغتبقى لنا واحد سوماتريس جوج واحد ناقص واحد سي كلير. وغادي نحسبو هاد الحساب لا ماتريس واحد ديتيرمينون ديال هاد الماتريس فيها دو ليني مع دو كولون كنستعملو الطريقه ديال غاما. يعني هدف هذا ناقص هدف هذا وهدف هذا ناقص هدف هذا وهدف هذا ناقص هدف هذا. دونك من بعد الحساب ومن بعد كلشي عطاني 3 ويني خاصكم تفيريفيو الا درت شي غلط ولا شي حاجه. المهم كيبقى ليسونسييل في لا ميثود. فهمتي لا ميثود مزيان الحساب راه يمكن تغلط يمكن ما تغلط. دونك الا كدرت البال وتركز مع الحساب ديالك ما غتجيبو 100%. صافي دونك غادي نحسبو عاوتاني دلتا اكس ياك. ودلتا اكس هي ديتيرمينون ديال لا ماتريس ا اكس. شنو هو ديتيرمينون؟ ديتيرمينون هو هذا يعني فيه طروات ليني وفيه طروات لي كولون. وني كيفاش لا برومي كولون كنهزو هو دوزيام مومبر هذا هو هذا يعني كنهز ناقص واحد
ياك 0 3 صافي. كنكمل لا ماتريس ديالي. لا ماتريس فيها 2 1 4 1 ناقص 1 5. وحنا لقينا واحد ديتيرمينو ديال لا ماتريس تري سامبل 3 لي مع 3 لي كولون. دونك الا مشيتو معايا حسبتو هاد ديتيرمينو هذا الحساب عادي غادي تلقاو 18. هادشي اللي حسبت انا لقيت 18. دونك وحاولوا تعاودوا الحساب، لا يمكن ربما يكون شي غلط ولا شي حاجه. المهم فيريفي لي كالكول. غنحسبوا دلتا ايغريك. دلتا ايغريك هي ا ايغريك، و ا ايغريك واحد ديتيرمينو ديال واحد لا ماتريس ديال ا ايغريك ياك. واشنو كنهزو؟ البروميي كولون كنهزو ما كنقيسوش، يعني كنهزو 1 2 ناقص 4. دوزيام كولون ديال ايغريك كنبدلو. باش كنبدلو بالدوزيام ممبر ديال السيستيم ديالنا. ناقص 1 0 3 سي كلير. وكنكمل لا ماتريس ديالي عادي 1 ناقص 1 5. دونك الا حسبتو معايا هاد ديتيرمينو تري سامبل غادي تلقاو ناقص 15 سي كلير ياك. وغادي نحسبو دلتا زد. دلتا زد هو ا زد كتساوي ديتيرمينو. واحد ديتيرمينو ديال واحد لا ماتريس في 3 كولون 3 لي. واشنو كنهزو؟ البروميي كولون ما كنغيروش، دوزيام كولون ما كنغيروش، تنوصل للكولون ديال الزد تما كيتغير بالدوزيام ممبر. يعني غتبقى 1 2 ناقص 4 2 1 4. دونك هذا غادي نبدلو بالدوزيام ممبر ديال السيستيم ديالنا ناقص 1 0 3. الا حسبتو معايا هاد ديتيرمينو تري سامبل غادي تلقاو ناقص 16. هادشي اللي لقيت انا ناقص 16. يمكن تلقاو شي نومبر اخرى ولا شي حاجه الا غلط، اما راه خاص يعطيك الكالكول اكزاكت، حساب يكون هو هذا. فهمتي ولا لا؟ ما يكونش ما كاينش عندنا بزاف ديال لي فالور في ديتيرمينو. ديتيرمينو ان سول اي اونيك سيل اكزيست. دونك من بعد ما حسبنا دلتا اكس دلتا ايغريك دلتا زد، دونك دابا غنحسبو اكس. الحل ديالنا هو اكس ايغريك زد ياك. وكتساوي اكس شحال كيساوي بالدلتا، يعني كيساوي دلتا اكس سور دلتا. صافي حسبتي دلتا اكس هو هذاك هو ناقص 18 سور دلتا. دلتا هو 3 صافي. ودلتا ايغريك وايغريك هي دلتا ايغريك سور دلتا ياك. والزد هو دلتا زد سور دلتا. تري سامبل. دونك كتعوض دلتا اكس هي ناقص 18 سو 3، دلتا ايغريك ناقص 15 سو 3، دلتا زد هي ناقص 16 سو 3. دونك هذا هو لا ريبونس ديالك. ملي حسبتي بالدوزيام ميثود خاصك تلقى نفس الحل اللي لقيتيه في لا كيسيون 3. نستعملها لانفيرس ديال لا ماتريس. هنا الطريقه ديال ديتيرمينو غادي يعطيك لا ميم سوليسيون. الا عطاك سوليسيون مخالف دونك راه كاين شي مشكل في لي كالكول ولا مشكل في ما حسبتيش دلتا اكس كما ينبغي، يعني درتي شي غلط في الحساب. خاص يعطيك لا ميم سوليسيون. هادشي كنعرف. دونك دابا ندوزو لا كيسيون، ندوزو ليكزيرسيس 3. دونك عطانا واحد السؤال، واحد لابليكاسيون لينيير اف معرف من R2 vers R3 par f de x y est égal à x moins 2y moins 2x plus 4y 3x moins 3y. Donc la question الأول قال لك déterminer le noyau de f، يعني le cœur de f et en déduire une base et calculer sa dimension. Donc غادي نحسبو الكور، نحسبو لا باز ديال هاد الكور ونحسبو الديمونسيون ديال هاد لا باز. صافي.
Donc la question 3 غادي نحسبوا le cœur ديال l'application F. صافي. Par définition ديال le cœur toujours هو l'ensemble des x y كاين في l'ensemble départ هي r carré tel que ان f de x y الصورة ديالهم par l'application F كيساوي 0 de R3. 0 de R3 هو 0 0 0 في 3 كلي 0. هذا هو لا ديفينيسيون ديال الكور ديال لابليكاسيون F. صافي. دابا نحسبو هاد الكور. دونك غادي نديرو سوا واحد x y appartenant le cœur de F implique ان الصورة ديال هاد لابليكاسيون الصورة ديال هاد الكوبل باغ لابليكاسيون F إيكالا 0 ديال R3. صافي. F دو X Y إيكالا 0 دو R3 implique غادي نعوضو F دو X Y بهاد لا فالور بالقيمة ديالها X moins 2Y 2Z moins 2x plus 4y 3x moins 6y égale à 0 de R3. 0 0 0. C'est clair? Donc vecteur كتساوي vecteur. Donc premier composant كيساوي premier composant غادي يعطينا شي واحد سيستيم. يعني x moins 2y est égal à 0 moins 2x plus 4y est égal à 0. 3x moins 6y كتساوي 0. دونك غادي يعطينا هادشي x غادي نرد y لهادشي 2y x كيتيكالا 2y ياك. وإلا شتي معايا هنا غادي نحاول نقسم على جوج لحقاش عنده واحد جوج هنا. نقسم على جوج غتعطينا 2x تعطينا موان x. دونك شفت معايا هنا 3x ناقص 3 ناقص 6 y. نحاول نعمل بواحد 3 ونضرب عليها ياك وتعطينا x موان 2y تيكالا 0. شفت معايا هادو x تيكالا 2y غنرد كلشي 2y لهاد الجهة تعطينا x تيكالا موان x تيكالا موان 2y غتمشي x مع x تمشي ناقص مع ناقص x تيكالا 2y. شفتو معايا هاد لي زيكواسيون 3 راه متساويين. دونك غتعطينا وحدة فيهم x تيكالا 2y. صافي. دونك غادي نمشي للكور ديالنا غادي نعوض x ب 2y x ب 2y يعني x y كتساوي x هو 2y y وغادي نعمل واحد y تعطينا جوج واحد. دونك الكور ديالنا كتساوي الفيكت ديال هاد الفيكتور هاد جوج واحد. اما نكتبها عموديا ولا نكتبها افقيا فيكت دو جوج واحد. سي كلير. دونك هذا هو الكور ديال لابليكاسيون اف نوايو دو اف. تا هو هاد لا باز. صافي. والديمونسيون ديال هاد الكور شحال كيساوي شحال من فيكتور كاين عندنا وحده. دونك كتساوي دونك غادي يساوي واحد. عندنا ان فيكتور ديمونسيون ديال هاد لاباز هذا كيساوي واحد. سي كلير. دونك غادي ندوزو لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 قال لك كالكولي ديمونسيون ديال ليماج ياك. قال لك لابليكاسيون اف est-elle surjective ولا لا. دونك لا ريبونس
غادي نشوفو كيفاش غنديرو الجواب ديال هاد لا كيسيون. لا كيسيون الثاني قالك انا نحسبو الديمونسيون ديال ليماج. ديمونسيون ديال ليماج باش نحسبو هاد الديمونسيون دونك كنتبقو واحد التيوريم كتسمى تيوريم دو غون. تيوريم دو غون كاش كتقول ان الديمونسيون ديال ليسباس ديبار يا R2 كتساوي ديمونسيون ديال الكور دو F بلس ديمونسيون ديال ليماج دو F. بما ان الديمونسيون ديال R2 هو 2 ياك والديمونسيون ديال الكور هو 1 زائد الديمونسيون ديال ليماج عجبك 1 بحتو. دونك غادي نجيب هي 2 ناقص 1 دونك الديمونسيون ديال ايماج ايكالا 1. سي كلير. دونك توجور عندنا الديمونسيون عندنا ليماج دو اف راه انكلو دون R2 صافي. قلنا ان ايماج ديال هذا ابارتينا R2 والديمونسيون ديال ليماج هو 1 الديمونسيون ديال R2 هو 2 ديريكتومون ان ما غنقولوش ما يمكنش نقولو ان ليماج دو اف ايكالا R2 يعني ما يمكنش نقولو ان عندهم واحد التساوي تما. دونك بما ان ليماج دو اف ديفيرون دو R2 ديريكتومون ان غنقولو ان لابليكاسيون ديالنا اف اي ني با سورجيكتيف. امتى غادي يكون لابليكاسيون سورجيكتيف؟ الا كان لابليكاسيون اف سورجيكتيف الا كان ليماج دو اف كيساوي R2 دا هو لا كونديسيون باش نقولو ان اف سورجيكتيف. بما ان ديفيرون دونك ني با سورجيكتيف. و ننتظركم ان شاء الله في فيديو اخر حول تتمة تصحيح هذا الامتحان ان شاء الله.